إيزابيل رعبتيني. إيزابيل رفيقتك بالمدرسة لأنه أنا يبعت لك قلت له شو قالي لك تربعي لك أنت بدك تكبري أنت أنت بدك تكبري خلاص I am sorry رعبتيني ماما. وين كنتي لهلا ولي؟ بدكم يعني بالضرابة بالجامعة وصل لي ساعة طالعة من هنيك بس الدنيا عجقة كتير. ولكن إذا مو صدقتيني روحي افتحي الباب طلعي على الطابق اللي فوق دقي الباب تطلع لك ليلى اسأليها إذا مو صدقتيني لأنه أساسا هي كانت علقانة معي بالعجقة. ناتالي وإيزابيل بيضلوا هيك نقير ونقار الكلابي كله لا بيملوا خدني جيتك جيتك خدني وقري وحكي وعياط وخناق والأب لك تسلم لي عينه مثل ما لكم شايفين لك إذا بتجي رافعة إيه ما بتشيله من على هالكنباية